السلام عليكم، اهلا وسهلا حبيبات القلب، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ متبعاتي الوفيات الغزالات، اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ اش اخبار عزيز عليكم؟ وليداتكم والديكم؟ الله يحفظكم، الله ييسر لينا وييسر ليكم وييسر جميع الامة الاسلاميه. الله يبارك لي ويبارك لكم في رزقكم، في صحتكم، في وقتكم. الله يعطيني ويعطيكم من خيره ويبعد عليا وعليكم شر خلقه. نهار جديد وفيديو جديد وساعة جديدة تاعكم كوزينه، دائما مع الوصفات سهلة مهله اقتصاديه، وصفات اللي تحمر وجهك. نبداو فيديو ديالنا كالعادة بالصلاة والسلام على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم ان شاء الله كاقتراح الغداء او العشاء كويره ديال البطاطا معمره، كتجي بنينه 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 وخطيرة في المذاق. بسم الله على بركة الله. مع المقادير، عندي هنا كمية الكفتة كتبقى على حسب هاد الافراد. الكفتة البكري، عندي ثلاثة البطاطات اللي غادي نغسلهم ونسلقهم ونمعسهم ونحكوها البنات. عندي الفرماج الحمر اللي غادي نحك، وعندي ربعه الفلفلات اللي غنقطعهم مربعات صغيره، والصلصه ديال الطماطم جاهزه، وعندي بصيله اللي غنشلط رقيق. بالنسبة للتوابل، عندي الملح حسب الذوق، شوية القزبر يابس، شوية ديال التحميره، شوية ديال الابزار الاسود، شوية الكمون. شاهدوا الفيديو من الاول حتى الاخير وفرجه ممتعه. اول حاجة البنات، راني غادي نسلق البطاطا بعد ما نغسلها وغادي نمعسها. ما تمشيو لاين، نتوما معايا وانا معاكم وهكا ديما حبيبه القلب. ودابا اختي الحبيبة اللي عندك هاد المقادير، دابا فرحي وليداتك هكذا الغداء او العشاء، وصفه سهلة ماهله بنينه خطيرة في المذاق، ما تشبعوش منها، واللي داقها عندك يقول لك عطيني الوصفة. كويرات البطاطا معمرين في الفران كتجي اكثر من رائعة. البنات دابا راني البطاطا سلقتها ومعستها، دابا غنضيف لها التوابل، الملحة ملحة البنات، والفلفل الاسود، التحميره البنات، وغادي نمزج جميع العناصر مع بعضياتها حتى تخلط لي ديك التوابل، حتى تدخل فيها ديك التوابل. ولا كنتي حبيبه ديالي وصلتي معايا حتى دابا وكنتي مازال ما اشتركتي في قناتي، كنقول لك اشتركي فيها، قناتي صوت نساء، وفعلي زر الجرس باش يوصلك كل جديد، وهكذا تكبر العائلة ديالنا. ومرحبا والف مليون مرحبا بالمتبعات جداد اللي دخلوا عندي للقناة، كنقول لكم الدار داركم، حتى المتبعات الوفيات كنقول لكم ديما الدار داركم، نتوما تاج على راسي، نتوما ديما في راسي، الله يكبر بكم. البنات بعد ما قشرت البصيله ديالي وشلطتها رقيق، درت الزيت في المقله وغنخليها دابا تشحر، وغنضيف ليها الفلفله والكفته. تبان ليا البصيله. وغنضيف البنات الكفيته حتى هي، وغنخليها هادشي حتى يتشحر، وغنضيف له التوابل. التوابل البنات الفلفله حمراء والقزبر يابس والكمون والملحه، وغنمزج جميع العناصر مع بعضياتها. نتوما معنا البنات هادشي غيتشحر، ما تمشيو لاين، نتوما معايا وانا معاكم، وهكا حبات القلب. وكنصح المبتدئات يتبعوا هاد المراحل دقه دقه، واكيد غتنجحكم من اول تجربه، غتولي هاد الوصفة هي اللي معتمدة عندك. كلكم حادقات وانا كل خيره في دارها، كنبغي نشارك معكم هاد الوصفات. وصفه ديال كويره ديال البطاطا معمره بالكفته البنات، غندخلها للفرن، كتجي بنينه، كلشي كيحماق على البطاطا كبار وصغار. رانتينا عمرت الدار بلا بيك ما تسوى والو، الدار بلا بيك. وصيتي لك الحبيبة ديالك ما تنعسي تبضاي وصلي واذكار المساء، قراي القران ودي عليا اخبار في الصباح، وتحسي بالطاقة الايجابية بالحيويه والنشاط. وديما شعارنا نساي الهم ينساك، تهلاي في راسك في وليداتك في والديك، بركة عليا من الشقة والتماره والطابليه، حيديها من المصروف، كريم الصباح كريم المساء. ما تهليتيش في راسك ما كاينش اللي يتهلا فيك. وديما الطاقة الايجابية على قناتكم سلطانة النساء. نساي الهم ينساك، نبداو نهارنا بالتفاؤل وبديك التوكل على الله سبحانه وتعالى، وديما الطاقة الايجابية، ونتفاءلوا خيرا تجدوه. ودائما البنات الابتسامه، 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 ما تخطاناش البنات. دائما نضحكوا ونشطوا ونفوجوا، مولاها ربي ديما دايرة خاطر خاطري خاطرو. نتوما كنصحكم ديروا الخاطر خاطركم. الحشوه ديالي من بعد ما بردات، تشحرات وبردات، الكفيته البنات وبصيله وفليفله. كناخذ هكذا البنات البطاطا وغادي نعمرها بهذه الحشوه هذه في قلب هاد البنات، وغادي نكور هكذا البنات كويره. صافي البنات غادي نكور هكذا كويره. كنحصلوا البنات على هاد الكويرات ديال الكفتة، الكويرات ديال عفوا ديال البطاطا معمره. وغنديرهم البنات في البصيل وغنستمر هكذا حتى نكمل الكمية اللي عندي. البنات من بعد ما كملت الكويرات ديالي ديال البطاطا عمرتهم بالحشوه اللي حتى بردت عاد عمرتهم بها الحشوه ديال البطاطا والبصيله وفليفله. فرشت البنات بالنسبة للاناء ديالي ال moule اللي غيدخل الفران، درت فيها البنات الصوص ديال الطوماط جاهزة، صوص الطماطم جاهزة، ودرت الكويرات ديالي ودرت على وجههم الفرماج الاحمر محكوك. غندخلهم الفران، خليكم معنا باش تشوفوا الشكل النهائي. البنات ها هو الشكل النهائي ديال كويرات البطاطا ديالنا معمرين في الفرن، كيجيو بنان بدات خطيرين في المذاق، بالصحة والراحة. تفضلوا معنا كبيدات، نتمنى تجربوها واكيد غتجربوها، واللي جربتها فيكم تخليها في ال commentaire. راني كنقاطع عليكم زوينة. لايكات لايكات، بغيت هذا الفيديو يجيب اكبر عدد من اللايكات. بارطاجيو الفيديو مع الاهل الاحباب الاصدقاء، وهكذا تكبر العائلة ديالنا. ما سخيتش بكم، وصلت معكم لهذا الفيديو. مع السلامة، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.